أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. كل عام وأنتم بخير، وعيد مبارك عليكم وعلى جميع أحبائكم إن شاء الله تعالى. النهاردة هنرد على أغلب المشاكل اللي سأل عدد كبير من المشتركين عنها، ومعظمها بتدور حول المشاكل الأسرية زي الصلح بين الأزواج ومشكلة البيوت اللي بيكثر فيها المشاكل والنزاعات بين الإخوة وأفراد الأسرة، وعقوق الأبناء، حتى نصل لعلاج سحر التفريق بين الأزواج. وحبيت إني أجمع علاجات لهذه الحالات في مقطع واحد، فعسى الله أن ينتفع بها محتاج فيدعو لي بدعوة طيبة. أولا هنبدأ بفائدة للصلح بين الأزواج والمتحابين، والفائدة نافعة بإذن الله تعالى وفضله في حالات الزعل والخصام، وخاصة مع الأزواج اللي لسه في بداية حياتهم الزوجية، وهي سهلة وقوية التأثير بإذن الله. تكتب في ورقتين أبيض اللون بدون سطور هذه الآيات المباركة بحبر قابل للذوبان مثل ماء الورد والزعفران، ثم تضع ورقة من الورقتين في مقدار كوبايتين من الماء، ويقرأ عليهم ما كتبناه من الآيات 7 مرات، وننتظر حتى يمحي الماء الكتابة عن الورقة تماما. والورقة التانية نضع بداخلها 3 حبات من نبات الفاصوليا، وتطوى بشكل جيد، ويحتفظ بها الشخص المكروه من الزوجين. بعد التأكد من محو الكتابة بالكامل، قسم الماء إلى نصفين متساويين، ويتم تقديم هذا الماء للزوجين للشرب، وبإمكانك تقديمه أيضا في شكل عصير أو أي مشروب آخر. وهذه من الطرق التي جربت كثيرا وكانت نافعة بفضل الله وقوته في الصلح بين الأزواج. وهذه هي الآيات المباركة التي تكتب على الورقة. وننتقل إلى مرحلة أخرى، وهي للبيت اللي بيكتر فيه النكد والمشاكل والنزاعات بين الأهل والإخوة، حتى تحولت المحبة إلى كراهية بين الأزواج والإخوة والأولاد. وأيضا هي نافعة جدا بإذن الله تعالى لإصلاح الولد العاق والإخوات اللي بيغيروا من بعض. فكل ما عليك هو كتابة سورة النبأ المباركة في ورقة بيضاء بدون سطور بالمدد الطاهر، ووضع الورقة في ماء حتى تنحل الكتابة عن الورقة، ثم نضع هذا الماء المبارك في بخاخ نظيف، ويتم رش جميع أركان وزوايا المنزل بهذا الماء. وأفضل وقت لهذا العمل هو قبل صلاة الجمعة. ثم نكتب هذه الآيات المباركة في ورقة بيضاء مكررة 7 مرات، ونضعها في ماء كافي، ويقرأ عليها ما كتبناه 7 مرات، وننتظر حتى يمحي الماء الكتابة عن الورقة تماما. وبعدها يقدم هذا الماء للمتخاصمين للشرب، وأنا أفضل أن يشرب من هذا الماء كل أفراد الأسرة. وهذه هي الآيات المباركة التي تكتب على الورقة. وننتقل الآن إلى مرحلة أخرى، وهي علاج لحالات سحر التفريق. وسحر التفريق من أكتر أنواع السحر انتشارا، والسحر ده له تأثير على طبيعة وسلوكيات المسحور حتى يصبح وكأنه إنسان آخر. فإن كان زوجا محبا لزوجته انقلب حاله وكأنه عدوا لزوجته، وإن كانت زوجة محبة لزوجها انقلب حبها إلى كره ونفور شديد، حتى تصبح
لا تطيق العيش مع زوجها، حبيب الأمس عدو اليوم. فهذا هو سحر التفريق، أعزكم الله من شره. وإن كان بين أخ أو أخيه يصبحان متنافرين مختلفين. وهنبدأ العلاج بإذن الله تعالى بكتابة سورة الملك المباركة في ورقة بيضاء، وتضع الورقة في كمية مناسبة من الماء كافية لغسل الجسد بالكامل، ثم اقرأ السورة المباركة على الماء. ونقوم بإحضار قطعة قطن ونبللها من هذا الماء ونمسح به جميع أجزاء الجسد بالكامل، مع ملاحظة إن عملية الاغتسال لا تقوم بها في الحمامات، والماء المتبقي لا يجوز إلقاؤه أو التخلص منه في الحمامات، والأفضل أن يكون الاغتسال داخل غرفة نومك. وبعد الانتهاء نقوم بجمع الماء المتبقي ووضعه داخل زجاجة، وأفضل طريقة للتخلص من هذا الماء هو سقاية به شجرة خضراء. وأكرر، لا يتم إلقاء هذا الماء في الحمامات. ثم بعد الاغتسال نحضر ورقة بيضاء ونكتب فيها هذا الخاتم المبارك، وتحمله الزوج كحجاب لا تخلعه عنها، مع تكرار الاغتسال لمدة 7 أيام. وبالنسبة للزوج أو الشخص المسحور، لو استطعت كتابة هذه الآيات وتقديمها له كمشروب أو عصير فذلك أتم وأفضل. وهذه هي الآيات المباركة. واسأل الله العظيم أن يبعد عنكم سحر الأشرار والفجار الذين يريدون هدم البيوت العامرة وتقطيع الأرحام التي أمر الله أن توصل، تفريق الجماعات، وعقوق الوالدين الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى ألا نعبد إلا إياه، وبالوالدين إحسانا. وإن شاء الله تعالى نتحدث في المقطع القادم عن الذين هدمت بيوتهم بسبب الأسحار، طريقة رد المطلق والمطلقة. ولا أسألكم إلا الدعاء، وبارك الله في عمركم وأولادكم. كل عام وأنتم بخير وصحة وسعادة، عليكم وعلى جميع أحبائكم، أخوكم وأقلكم علما وأدبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن وإياكم شركاء في نشر الخير. فعلوا الجرس وشاركوا واشتركوا وعلقوا على هذا الفيديو وغيره من إنتاجنا.